كي تكون من مملكة جحا ومن شعبها العجيز، اللي عاجز الشعب نتاعو انه يبدع في اي مجال، لغياب تقاليد وعادات وغياب موروث ثقافي وفني، وايضا ظروف العبودية والولاء وتصديق خرافات العلويين اللي خدروا لهم عقولهم وخلاوهم ضحكة بين الشعوب. وباش يغطوا على ضعفهم الفني وفقرهم الإبداعي لازم يقلدوا جزائر القارة وينسبوا كل شيء ليهم. هذه الأغنية اللي غنيناها كي كنا صغار في الابتدائي، اسمعوا هذه المروكية واش تقول. عريقة مغربية من التراث المغربي ديالنا. فضيلة الجزائرية ما تقلقيش، ما رايحيش نجبدوا الموروث الفني نتاعكم نتحجوا به مع هذا الشعب العجيز، بل نجاوبوهم بواش قال الفنان المشهور عندهم مارسيل بوطبول، اللي بالمناسبة الملك جحا نتاعكم عز العائلة نتاعو بعد مماته. مارسيل بوتبول قمتارة. هاد الأغنية على قمترة c'était à la sortie après l'expulsion des Arabes من الأندلس. الأندلس، نعم. هما les Algériens داروها. هذيك هي.